السلام عليكم ورحمة الله. رجعنا لكم الفيديو الثاني. الفيديو الأول كان بدون صوت، الفيديو الثاني بالصوت. طبعا سكين بوكر بلس مع دنديتو والمقبض من الجي 10. بنشوف وزن السكين معاكم في الفيديو الثاني. بنسكر السكين. طبعا سكين اوتوماتيك مثل ما تشوفون، وزنها 131 جرام فاصلة واحد. 131 جرام فاصلة واحد. سكين مميزة، سكين جيدة جدا. فيها طبعا هذا القفل، مستعرض لنا في فيديو سابق طويل، إن شاء الله يعجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.